عروض كارتات شحن الانترنت مستمرة من زين، صار عندك أكثر من اختيار تقدر تحصل الانترنت من خلاله. سوينا لك كارت الانترنت 4 جيجا بايت الجديد اللي ينطيك 10 أيام انترنت وبس ب7000 دينار، وبالإضافة لكارت الشحن الشهري 5 جيجا بايت تبقيك على النت 30 يوم ب15,000 دينار. يلا اختار الآن كارت شحن الانترنت اللي يناسبك وابقى على النت طول الوقت.